في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الناس، يا أيها الناس، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. الحمد لله رب العالمين، اللي رب العالمين مد بأعمارنا وأعماركم أن جعلنا نلتقي في هذا البرنامج، برنامج مسافر مع القرآن 2. بفضل من الله سبحانه وتعالى رب العالمين وفقنا وعرضنا لكم مسافر مع القرآن 1 الجزء الأول، وتلقينا الكثير من ردود الأفعال الإيجابية اللي شجعتنا. الحمد لله رب العالمين، مسافر مع القرآن 1 غير مفاهيم كثير من الناس حول حفظ القرآن، وهذا كان طموحي حقيقة، أن الناس يقبلون على حفظ القرآن. وأبشركم كثير من الناس حفظوا القرآن الكريم كاملا بأقل من سنة بعد ما شاهدوا هذا البرنامج. شاهدوا الجزء الأول، قبل أن نبدأ بالجزء الثاني اتصلوا علي قالوا: يا شيخ فهد، بفضل من الله سبحانه وتعالى حفظنا القرآن الكريم كاملا، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبت القرآن في قلوبهم. ليش مسافر مع القرآن 2؟ كثير من الناس يسأل هذا السؤال. ردود أفعالكم وحثكم لي إن يا فهد نبي نشوف أكثر نماذج في العالم من حفظة القرآن عشان نتشجع إن إحنا نحفظ القرآن. ليش مسافر مع القرآن 2؟ ردود أفعالكم أنتوا عسى الله يحفظكم، اللي كلمتوني في تويتر وفي اليوتيوب وكثير من التواصل الاجتماعي إن يا فهد إحنا بحاجة أن نشوف أكثر. قلت بإذن الله راح أسافر وأعرض لكم مسافر مع القرآن 2. أسئلتكم، استفساراتكم، مساعدتكم لي خلتني أسوي مسافر مع القرآن 2. جلست مع فريق العمل وبحثنا، وجدنا أن عندنا الكثير من النماذج القرآنية اللي ما أسعفنا الوقت أن احنا نظهرها. لذلك قلنا بإذن الله عز وجل راح نسافر أنا وفريق العمل إلى 7 دول في العالم لنسلط الضوء على حفظة القرآن وكيفية حفظهم لكتاب الله عز وجل. بفضل من الله سبحانه وتعالى بحثنا واجتهدنا أنا وفريق العمل واخترنا أفضل الدول، ويعلم الله إن احنا اخترنا أفضل الدول لنسلط الضوء فيها على كيفية حفظ القرآن، لنتشجع ونتقرب من كتاب الله عز وجل ونتدبر هذا النور المبين. وكانت أول محطاتنا هي مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. لا يرضى أن نقول فقد البصر، بل يقول فقد النظر، صح؟ نعم. نعم، لماذا؟ لأن البصر أصلا نعم. هذا في القلب، من نعم. نور القلب. إن الله تعالى يقول: نعم. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. هل تشعر بالحزن؟ لا أشعر بالحزن.
لأن الله سبحانه وتعالى أخذ مني نعمة النظر وأعطاني نعمة البصر والبصيرة، وهذه النعمة لا بد أن يشكر الله عليها. القرآن الكريم يزرع في قلب صاحبه وقارئه الخشية والخوف والتدبر والانكسار، وهذا الأمر مهم جدا في الذي يحظى بثناءات الناس وإعجابات الناس وظهوره وشهرته، أن إذا اغتر أو إذا دخل باب الرياء في أعماله فسد وأحبط كل شيء. فيأتي القرآن ليربيه يؤدبه ويزرع في قلبه الخشية والإخلاص. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما. المؤمنين يؤمنون بما جاء في القرآن عن الحياة بعد الموت، وهذا هو الفيصل بين المؤمن والمنافق. المؤمن ترده قوارع القرآن حتى لو قرب، والمنافق يعلم القرآن الذي يعلمه المؤمن لكنه لا ترده قوارع القرآن إذا قرب، لأن القرآن لم يكن بعد أصلا في قلبه. في اليوم الواحد يعيش الأب والأم مع أبنائهم في البيت قرآن وتوحيد وعقيدة ولغة وعلوم كثيرة وقراءات، كل هذا في يوم واحد. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وصلنا إلى مصر الحبيبة، أرض الكنانة، مصر الجميلة اللي مشايخها حفظونا كتاب الله سبحانه وتعالى. وصولنا إلى مصر كان محطة ترانزيت وراحة لفريق العمل، ولكن استغلينا وجودنا في مصر لنسلط الضوء على بعض حفظة القرآن الكريم المتميزين. طبعا أنا أجلس مع ولد عمره 7 سنوات، يعني صغير جدا، ولكن لما أجلس وأعلم أنه يحفظ من القرآن الآن قريب أن ينتهي منه، يعني على طول يخطر في بالي أنه يرتفع قدره، لأنه يحفظ أحسن الحديث وأعظم كلام هو كلام الله سبحانه وتعالى. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إبراهيم، وأنت تحفظ القرآن مع والدك، إزاي بيحفظك القرآن؟ كان ساعات بيفسحني ويراكبني على الدراجة اللي هي العجلة. وتروحوا العجلة تروحوا فين معه؟ بيوديني هنا يلف بيا هنا تسمع له القرآن؟ واسمع على التليفون، وكان بيزقني على المرجيحة وكنت بتفرح لما يلعبك في المرجيحة؟ تفرح؟ تخيل قرية ومكان ساكنين فيه أولاد وساكنين فيه ناس وعوائل كلهم حفظوا لكتاب الله سبحانه وتعالى. أنا أعتقد راح نشوف شيء عجيب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب. تجربة نادرة في بلد إسلامية لم تكن تهيئ لأبنائها المناخ المناسب لحفظ القرآن، وهذا كان في السابق، ولكن عندما وصلنا وجدنا نماذج رائعة لحفظ القرآن وإصرار نادر على حفظ القرآن كتاب الله سبحانه وتعالى، هم أبناء وشباب تونس الخضراء. أحب القرآن فأحبه القرآن. أولا كان حفظ كتاب الله عز وجل كان سهلا. كيف حفظت القرآن؟ كيفية
طريقة حفظ القرآن للشيخ صابر بالتلقي. رأيت الذنوب تميت القلوب ويتبعها الذل إدمالها. البيت الذي لا يدخله القرآن كالبيت الخرب. الله ما شاء الله ملاك وسارة. ايش تقرأي؟ من أي سورة؟ سورة نون؟ يلا اقرأي. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب القلوب ولحفظ آيات شخص سجن 20 عاما السجن. الحياة فيه كانت صعبة عليك جدا. في السجن هذه كانت جامعة تعلمت فيها أشياء اللي ما تعلمتهاش في الجامعات اللي معناها كنت تعلمت فيها في فرنسا أو في أمريكا. هناك ناس كافحوا حتى يحفظوا كتاب الله سبحانه وتعالى. كانت مكالمتنا بالرموز يعني. نعم. كنا يعني فيه اليوم مباراة كرة قدم ولا لا؟ هذا سبحان الله. جلست مع الكثير من الأحباب بعد عرض مسافر مع القرآن الجزء الأول وعاتبوني قالوا يا فهد ليش ما نقلت لنا التجربة الأفريقية الأعجمية لنرى حفظة القرآن عندهم. فرديت عليهم ببساطة قلت علشان تتشجعون وتشاهدون التجربة في السنغال كيف يحفظون القرآن في مسافر مع القرآن الجزء الثاني. نحن الآن في هذا المكان الجميل الرائع العظيم الذي يبين خلق الله سبحانه وتعالى في السنغال في البحيرة الوردية. نمضي به نحو الإله ويطوف في كل الدروب نورا تجلى في سنة. وصلت إلى المجمع الإسلامي مجمع الشيخ جابر الأحمد الجابر الصباح رحمه الله أمير القلوب. أطوي به درب البعيد والخير في قلبي يزيد وعندنا كتاب حفيظ. نراجعنا كلام الله سبحانه وتعالى بطريقة أول مرة في حياتي أراها. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين. تعرفون تلعبون كرة القدم؟ نعم. تعرفون؟ نعم. سأتحداكم. عادتي كل حين منه شفاء للصدور برهانه بين السطور وشفيع. من الغرب السنغال إلى الشرق وصلنا إلى أندونيسيا فرأينا فيها العجب العجاب. ما قدرنا أنا وفريق العمل أن احنا نزور جميع جزر أندونيسيا. تقريبا جزر أندونيسيا تقدر ب15,000 جزيرة، ولكن اهتمينا أن احنا نزور المناطق اللي تهتم بحفظ القرآن كي ترون حفظة القرآن في أندونيسيا. تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب. أتشرف الآن وأنا معكم في أندونيسيا ولم يجمعني معكم ولم آتي إلى هذا المكان إلا القرآن. الحياة مع القرآن ربح في الدنيا وربح في الآخرة. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن
فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. الله أكبر الله أكبر. يقرأ القرآن بصوت جميل، يؤم في الناس، الأذان بصوته، كل هذا لا يكون إلا بكتاب الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بنعم كثيرة جدا، ومن هذه النعم وأعظم هذه النعم أن الله سبحانه وتعالى أنزل علينا هذا القرآن باللغة العربية. أشكر الله يعني لأن الله قد يعني أعطاني والدة مثلها، يعني شجعتني في حفظ القرآن الكريم كثيرا. أعظم بر للوالدين هو حفظك للقرآن. القرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. سميت هذه الجزيرة جزيرة لومبوك في هذا المكان بجزيرة الحفاظ لكثرة حفاظ القرآن ما شاء الله في هذا المركز. فاحرص على القرآن لا تبخل به. أن مكانتكم في الجنة وارتقاءكم في الجنة يكون بعدد آياتكم التي تحفظونها. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. الصين يعتبر فيه المسلمون في هذه البلدة أقلية، وهذه الأقلية تقدر تقريبا ب20 مليون مسلم، وهذه الفئة تعتبر منسية تماما. فأحببنا أنا وفريق العمل مسافر مع القرآن أن نسافر إلى الصين لكي نسلط الضوء على المسلمون هناك وكيف يحفظون القرآن. أطوي به درب البعيد، والخير في قلبي يزيد، في حضرة الذكر الحميد، والروح طابت في لقاء. وجوه يومئذ ناعمة، القرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. فاحرص على القرآن لا تبخل به. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. هم يقرؤون هذه الآية الآن. ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا المسجد الرائع، هذه التحفة المعمارية الجميلة جدا. من يصدق أنني الآن في الصين؟ يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. لحرصنا على أن نظهر لكم في هذا البرنامج مسافر مع القرآن 2 صورة جديدة في هذا البرنامج ونماذج جديدة في حفظ القرآن، أحببنا أن نسلط الضوء على حافظ القرآن في الخليج. فوجدنا أن في دولة قطر الحبيبة هناك نماذج ما شاء الله تبارك الرحمن تحفظ القرآن بإتقان وبتميز
فأحببنا أن نسلط الضوء عليه. اسألوا قلبي فقلبي. العنوان أن أكون سفيرا للعمل القرآني الخيري في جمعية قطر، ولكنني حقيقة أنا خادما للعمل الخيري في هذه الجمعية. ولدت كفيفا يا شيخ عبد الله، والله سبحانه وتعالى يعني ابتلاك بهذا البلاء، ولكنك تعلم إذا ابتلى الله سبحانه وتعالى عبد يحتاج منه الشكر حتى يعوضه في أمور أخرى. أنا بصراحة لو حد قال لي إن أنت يعني تبي ترجع مصر أقول لا. الله أكبر. أنا ليش شيخ عبد الله؟ لأنه يعني النظر من السهم، يعني كل ما شاف الواحد يحاسب. نعم. فلعله يخفف عني من الحساب. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. عداد الحسنات اللي يشتغل الله. يعني قدر ما تسمع من القرآن، قدر ما تقرأ، حتفاجأ يوم القيامة بأن هناك جبال من الحسنات أنت ما حسبت لها حساب، وهذا كله بسبب سماعك أو قراءتك أو ترديدك أو حفظك لمجموعة من الآيات في كتاب الله. تحدثت معكم في مسافر مع القرآن الجزء الأول عن طرق حفظ القرآن والأسرار اللي تعيننا بإذن الله عز وجل على حفظ كتاب الله عز وجل. في مسافر مع القرآن الجزء الثاني في هذا البرنامج سنتحدث بإذن الله عز وجل مع بعض عن تدبر القرآن. وما فائدة الحفظ دون تدبر؟ نتكلم عن معنى التدبر وأهمية التدبر، وما هي الأسباب اللي تعيننا على تدبر القرآن وثمرات تدبر القرآن. فأسأل الله عز وجل أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا، وأن يعيننا ربنا عز وجل على تدبر القرآن وفهم القرآن والعمل مع القرآن. ألقاكم بإذن الله في أولى حلقات مسافر مع القرآن 2. عبير الروح حين يفوح، وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح، عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح، وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح، عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير، على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.